بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ولا تجعلنا مع القوم الظالمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين ظلموا ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا. ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب هب لي من الصالحين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من كل ضيق. ربنا
الشهر مغفرة. اللهم اجعلنا من الشاكرين لفضلك. ربنا تقبل صيامنا وقيامنا. اللهم اجعل سعينا مشكورا. اللهم اجعل ذنبنا مغفورا. اللهم اجعل عملنا مقبولا. ربنا استجب دعاءنا في هذا العشر. اللهم انشر رحمتك علينا. اللهم انزل سكينتك في قلوبنا. ربنا ارزقنا حلاوة الإيمان. اللهم اجعلنا ممن غفرت لهم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا. اللهم نلنا رضوانك الأكبر. ربنا اجعلنا ممن سمع القول فأتبع أحسنه. اللهم بارك لنا في رمضان. ربنا أعنا على ذكرك وشكرك. اللهم اجعلنا من التوابين. اللهم اجعلنا من المتطهرين. ربنا لا تخزنا يوم القيامة. اللهم اجعلنا ممن يدخلون الجنة. ربنا نجنا من حر جهنم. اللهم اجعلنا ممن نال شفاعة القرآن. ربنا أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا اجعل بلدنا آمنا. اللهم اصلح شأننا كله. ربنا لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اجعلنا ممن طال عمره وحسن عمله. ربنا ارزقنا الصحة والعافية. اللهم اجعلنا ممن قبلت توبتهم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد الهدى. اللهم اجعلنا من الصابرين. ربنا ارزقنا الثبات على الحق. اللهم اجعلنا من المتوكلين عليك. ربنا اجعلنا من المسبحين بحمدك. اللهم اجعل قلوبنا خاشعة. ربنا نلنا محبة نبيك. اللهم احشرنا في زمرة الصالحين. ربنا اجعل آخر كلامنا شهادة الحق. اللهم نور قبورنا بالقرآن. ربنا اجعلنا من الفائزين بالجنة. اللهم استجب لنا يا كريم. ربنا اغفر لنا وارحمنا. اللهم صل على محمد وآل محمد. آمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ولا تجعلنا مع القوم الظالمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين ظلموا ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعلني لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب هب لي من الصالحين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من كل ضيق. ربنا آتنا في هذا الشهر مغفرة. اللهم اجعلنا من الشاكرين لفضلك. ربنا تقبل صيامنا وقيامنا. اللهم اجعل سعينا مشكورا. اللهم اجعل ذنبنا مغفورا. اللهم اجعل عملنا مقبولا. ربنا استجب دعاءنا في هذا العشر. اللهم انشر رحمتك علينا. اللهم انزل سكينتك في قلوبنا. ربنا ارزقنا حلاوة الإيمان. اللهم اجعلنا ممن غفرت لهم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا. اللهم نلنا رضوانك الأكبر.
ربنا اجعلنا ممن سمع القول فأتبع أحسنه. اللهم بارك لنا في رمضان. ربنا أعنا على ذكرك وشكرك. اللهم اجعلنا من التوابين. اللهم اجعلنا من المتطهرين. ربنا لا تخزنا يوم القيامة. اللهم اجعلنا ممن يدخلون الجنة. ربنا نجنا من حر جهنم. اللهم اجعلنا ممن نال شفاعة القرآن. ربنا أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا اجعل بلدنا آمنا. اللهم اصلح شأننا كله. ربنا لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اجعلنا ممن طال عمره وحسن عمله. ربنا ارزقنا الصحة والعافية. اللهم اجعلنا ممن قبلت توبتهم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد الهدى. اللهم اجعلنا من الصابرين. ربنا ارزقنا الثبات على الحق. اللهم اجعلنا من المتوكلين عليك. ربنا اجعلنا من المسبحين بحمدك. اللهم اجعل قلوبنا خاشعة. ربنا نلنا محبة نبيك. اللهم احشرنا في زمرة الصالحين. ربنا اجعل آخر كلامنا شهادة الحق. اللهم نور قبورنا بالقرآن. ربنا اجعلنا من الفائزين بالجنة. اللهم استجب لنا يا كريم. ربنا اغفر لنا وارحمنا. اللهم صل على محمد وآل محمد. آمين يا رب العالمين.